وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون. وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء. فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل والزيتون والرمان مشتبها وغير إن في ذلكم لآيات لقوم Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Al Wahid channel.